بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قصيدة طوبى. حمانا الله رب العالمين من الآفات جثمانا ودينا، عليم عالم حكم رشيد ميسر معضلات السائلين، سميع سامع همسا هميسا، وقهار وقاهر قاهرين، مريد خافض للناس طورا، رفيع رافع الدرجات حينا، مقدمنا مؤخرنا مقاما، وسيع واسع الحكم رزينا، حفيظ حافظ الملكوت عدل، تعالى عن عقول العاقلين، هو المتكبر المعطي كبير، عظيم باعث للميتين، فإن الكبرياء رداء ربي، ومتزر بعظمته يقينا، لطيف ظاهر صنعا ولكن بكنهم باطن عن ناظرين، وحيد واحد أحد رقيب، وستار لذنب المذنبين، غفور غافر صمد جميل، وغفار لمن يستغفرون، قدير قادر وال ولي، ومقتدر بأخذ الظالمين، رحيم حاكم الرحمن بر، جلي الشان لا يحصى شؤونا، قوي غالب باق وشاف، وجبار وجابر جابرين، ولا معبود إلا الله حقا، هو الموجود عند السالكين، سواه احسبه ظلا أو حبابا، فيبقى وجه رب العالمين، فسبوح وقدوس وفرد، تفرد بالعلا وبأن يكونا، سلام مؤمن فتاح وادي، خزائن غيبه للعارفين، كريم واهب النعمى حكيم، ودود ود حزب المؤمنين، شهيد ملهم وتر متين، وقيوم حميد الحامدين، مميت مبدئ حي ومحيي، مفيد وارث للوارثين، بديع الخلق هاد الناس طرا، صراط الدين والعقبى مبينا، غني مانع مغن مليك، وضار نافع المسترشدين، عزيز مالك الملك معز، مذل إن سخطنا أو رضينا، وذو فضل عظيم ذو جلال، وإكرام مجير المخطئين، ومنان وحنان عفو وديان
دين العاملين مهيمننا وخلاق نصير وخالق عالم خلقا متينا مقيت باسط محص مجيد حسيب ماجد مجدا ركينا هو الدهر المقلب لليالي وللأيام دهر الداهرين جليل سيد نور سريع رؤوف سيما بالمتقين خبير واجد عال علي وقابضنا فرادا أو ثبينا ومنتقم وجامعنا صبور حي تائب بالتائبين قديم صادق في كل قول مجيب للعفاة المرملين وأول ثم آخر كل شيء وصانع خلقه صنعا حسينا شكور شاكر مولى وكيل ستير لا يحب الفاضحين قريب كاشف الضر طبيب محيط فارج الهم قرينا وفعال وذو طول رفيق لنا أعلى وخير الخالقين مدبرنا وفاطرنا كفيل وفالق حبة أضحت دفينا وذو عرش وفي ذو انتقام مغيث طالب حقا بلينا موفقنا وبارئنا حليم جواد وهو خير الأجودين وكاف دافع الأمراض حق وقاضي حاجة المستنجدين فليس كمثله شيء يسامي تعالى عن سمات الناقصين فيا رزاقنا الوهاب خيرا ورازقنا وكنت به ضمينا مصورنا ويا تواب ارحم على الشاد وحزب القارئين خفي اللطف أدركني بلطف خفي أنت خير المدركين حوى أسماءك الحسنى نشيدي كعقد زان جيد الحور عينا فغور ثم أنجد في الأراضي وشرق ثم غرب مستبينا وصافح كل أذن قبل إذن وعانق كل قلب السامعين فيا اللهم وفقنا لخير وما يرضيك إرضاء أمينا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع
المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور